أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. بارك اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير وبالإجابة حق جليل. الله أكبر. اللهم إن هذه أمتك وابنة عبدك وابنة أمتك نزلت بك وأنت خير مستور بك. اللهم إنا لا نعلم منها إلا خيرا وأنت أعلم بها منا. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها وإن كانت مسيئة فتجاوز عنها واغفر لها. اللهم اجعلها عندك في أعلى عليين واغفر على أخلاق الغافلين. وارحمها وارجانا برحمتك يا أرحم الراحمين. واشكرها مع محمد وآل الطيبين الطاهرين. الله أكبر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وعذاب الحشر وعذاب يوم القيامة واحشرها مع محمد وآله الطاهرين. ورجالا يدرجاه الراسل ورايا تنمو ورايا ورجالا أجمعين تكرمون أجمعون يقبل يسلمون من رزق يقبل ورجالا ورايا يقبل يا مغفرة يا الله. ورجالا في حسنات يسكت يا الله. ورايا ورجالا إني وعلمت جرحي أسكت يا الله. فلا قيام بذنبك يا الله. ورجالا قبل ورجاك الغير بقبل الخلايا أمير المؤمنين فيا ذنبك يا الله. تحايل المسلمين يا ليس إلا أن يشهد يا الله. ورجالا فيا قولي مستشهد يا الله. قول يقولون آل محمد وبركة قول محمد يا الله. استغفر الله وأستغفر يا الله. إشراء الخمس يا نجاة يا الله. وهذا محمد نسيب يا الله. يشكرون على عظيم يا يشكر يا الله. ورجال اجتماع خير اجتماع وكلام خير وعلى هذا الجيش يا الله. خير وخير يا الله. لا رحم وحكمة المغفورة التي اجتمعنا بأهلها فالرسولة المباركة الفاتحة. بما يحبك على كلكم وإذا رسول الشيخ محمد خير